السلام عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي رايحين نطرقوا من خلاله إلى يتامى الحرب. من هم يتامى الحرب؟ ما هي الحقوق التي يستفيد منها يتيم الحرب؟ يتامى الحرب هم أبناء لرجال خدموا مصلحة الدولة الفرنسية وماتوا من أجلها. كل جزائري، كل مغربي، كل تونسي مات من أجل فرنسا في الحروب التي خاضتها فرنسا، سواء في الحرب العالمية الأولى، الحرب العالمية الثانية، حرب الأندوشين، أو الحروب الأخرى مثل حرب الجزائر كحركي اللي خدم إلى صالح الجيش الفرنسي ضد الثورة الجزائرية المباركة. فأبنائهم وماتوا، هذو الناس ماتوا خلال هذه الحروب، فأبنائهم يعتبرون من ضحايا الحرب، ولكن بالتحديد يتامى الحرب. ويتامى الحرب تعترف بهم السلطات الفرنسية من خلال منحهم لشهادة يقولوا لها لادوبسيون لا ناسيون، يعني لادوبسيون هو سان جوجمون دادوبسيون يتندار في محكمة فرنسية اللي عندها تأهيل في ما يخص أو لا في هذا الشأن. كي يديروا له ان جوجمون دادوبسيون لأبناء اللي ماتوا من اجل فرنسا اللي هم يتامى الحرب، يديروا لهم لي كونسولا سواء في المغرب، الجزائر، تونس، اون كارت او طونك اورفلان دو غير، ويزيد يقولوا له يديروا له لاتيستاسيون ادوبتي بار لا ناسيون، يعني هذا الشخص يتم التكفل به من طرف الدولة. طبعا كي تشوف انت التكفل، باش احنا اذا كان قلنا التكفل احنا نهضروا على لي مينور كي يكون مينور، ولكن السلطات الفرنسية خلت هذا المجال مفتوح. يمكن لأي شخص مات أبوه من أجل فرنسا أنه يتحصل على جوجمون دادوبسيون هذا حتى وكان في عمره 60 سنة. إذا كان في عمره 60 سنة وباباه مات من أجل الحرب خلال سنوات تواجد السلطات الفرنسية على الأراضي المغاربية بجميعها، فاليوم في 2021 peut demander le jugement d'adoption à la nation، لا إشكال في ذلك، ويديروها له. بعد ما يديروا له لو جوجمون هذا يبعثوا له الكونسولا يعني ويديروا له اون كارت اون كاليتي دورفلان افيك اون اتيستاسيون اللي تشهد له بلي لي ادوبتي بار لا ناسيون. ثم يتقدم إلى مصلحة الحالة المدنية بنونت، سيرفيس ديتا سيفيل نونت، ويطلب التسجيل. وصح مصلحة نونت عندها تعليمات أنه إذا كان الشخص تم التكفل به من طرف الدولة الفرنسية فسيتم تسجيله ويمنحوا له شهادة تسجيل في نونت، يولي مسجل في نونت البلي نورمال دي موند كما واحد عنده ناسيوناليتي. كي تخرج له الشهادة تاع نونت يعتقد الكثير من أبناء ولا يتامى الحرب أنه بمجرد أنه يمتلك شهادة من نونت للميلاد فإنه فرنسي، ولكن في الأصل فرنسا لا تعترف بكل هذا. هي عبارة عن ماذا؟ عبارة عن عملية يتم فيها إسكات ذوي الحقوق به ما يطالبوش بحقوق وحقوق وحقوق، دارت لهم شغل هدايا، يعني فوالا انت مات بابك من اجل فرنسا والله ندير لك جوجمون دادوبسيون، ولكن كي دير جوجمون دادوبسيون يفو لو بروندر اون شارج، مي السلطات الفرنسيه ما يحكموكش اون شارج. واش الحدود، واش الحقوق تاع هذو لي زورفلان دو غير؟ اذا كان الاب تاعهم مدفون على الاراضي الفرنسيه فيحق له بور ان بي دافيون كل سنه ويجي لهنا لفرنسا ويزور قبر ابوه، لا إشكال في ذلك. هذه واحدة. لا دوزيام من حقه وعنده ميزات في طلب التأشيرة، لأنه يعترف باللي متكفل به من طرف السلطات الفرنسية يديروا له التأشيرة. وإذا كان اونديكابي، إذا كان يعني اونديكابي ويثبت الإعاقة تاعو قبل ما يلحق 18 سنة، يعني إليتي اونديكابي افون لو لاج دو 18 ans، يعني لا بيرسون كي هونديكابي افون لاج دو 18 ans في هذه الحاله يمنحوا له منحه، ولكن لازم عليه يثبت بوثائق ان الاعاقه تاعو تعود الى خلال اللي كان هو مينور. اما اذا كان ما عندوش دليل، هذا وين عنده الدليل؟ يعني بعد ما ولا ماجور اللي عنده ادله طبيه تثبت انه معاق فلا تعترف بها السلطات الفرنسيه. ولكن البعض يروج الى ان الجوجمون دادوبسيون والتسجيل في نونت والحصول على بطاقة أورفلان دو غير وشهادة أدوبتي بار لا ناسيون تعطي له الحق للمطالبة في الجنسية الفرنسية، فهذا خطأ. لأن هذه الميزات
اللي عطوهم ليتم الحرب داخلين في اطار التعامل ولا حقوق المحاربين وابنائهم. دونك عباره عن قوانين عسكريه ماهيش قوانين مدنيه. والجنسيه الفرنسيه في حقيقه الامر تم تنظيمها طبقا للقانون، وهذا القانون ليس قانون عسكري وانما قانون مدني. والجنسيه الفرنسيه شروطها واضحين. اذا كان بالنسبه هذو دونك مادام راهم يطالبوا بالجنسيه على اساس انهم يتم الحرب، فابائهم شاركوا في الحرب وزايدين قبل استقلال الجزائر وقبل تنازل فرنسا على تونس والمغرب. اذا بما ان الاباء تاعهم زايدين قبل الاستقلال فتنطبق عليهم قانون الجنسيه الفرنسيه للدول التي كانت تحت الاستعمار الفرنسي. وهذا القانون واش يقول لك؟ يقول لك لازم يكون عندك 3 نقاط: يا اما ان جيجمون دادميسيون، يا اما دوكري دو ناتوراليزاسيون، يا اما لا ريكونيتيف بعد الاستقلال. ولكن لا ريكونيتيف تندرت بعد الاستقلال، معناتها هذو ماتوا من اجل فرنسا قبل استقلال، ولذلك ما كانش عندهم لا ريكونيتيف. دونك لازم تحوسوا على الجيجمون ولا تحوسوا على لا ريكونيتيف. ولكن لا مفر من ذلك، لان القانون الذي ينظم الجنسيه هو قانون مدني. وهذه الميزات اللي تتعلق بلا كارت اورفلان دو غير، اتستاسيون ادوبسيون وجيجمون دادوبسيون والتسجيل في نونت، هي عباره عن قوانين منظمه اللي خلقها الجهاز العسكري الفرنسي انذاك وليس الجهاز المدني. ولذلك ما لازمش تخلطوا بين شعبان ورمضان. نتمنى اني وضحت هذه النقطه، ونتمنى ان وصلت لكم المعلومه، ونقول لكم خوتي تحيه طيبه، والى لقاء جديد بحول الله.